تين هاج ما استحقش خساره ولا التعادل. تين هاج ما استحقش اي حاجه غير ان هو يفوز في الماتش ده. ذكاء من تين هاج في اختيار اللعيبه بوجود كازيميرو جنب فريد في نص الملعب عشان يقدر يدي تحرر اكتر لبرونو فرنانديز وإريكسن في الهجوم وما يضطروش يضطروا يدافعوا. اول مره نشوف كميه الميس باص دي في لعيبه مانشستر سيتي. اللي في نص الملعب ده مش دي بروين، ده هالاند. الكوره دي اتكررت في اكتر من مره. هالاند بينزل لنص الملعب او قبل نص الملعب كمان عشان يقدر ياخد الكوره من زمايله ويقدر يعملوا بيلد اب كويس. فكروا مدربين الدوري الانجليزي بداوا يفهموا ازاي توقف هالاند، لان هالاند في اخر ماتشين في الدوري الانجليزي في تشيلسي ومانشستر يونايتد ما جابش جوان وما كانش ليه اي خطوره لان باختصار الكره ما وصلتلوش. السلام عليكم. حلقه جديده هنتكلم فيها عن قمه الجوله ال20 بين مانشستر يونايتد ومانشستر سيتي. انا محمد ابو الدهب. هنتكلم عن الماتش بشكل عام وهنتكلم عن بعض الحالات التحكيميه. اول حاجه تعالى نعترف ان الماتش ده كان ماتش تكتيكي تماما بين المدربين، بين جوارديولا وبين تين هاج. وبالمناسبه تين هاج اتمرن مع جوارديولا ايام ما كانوا في بايرن ميونخ. تين هاج كان ماسك الاشبال وقال لك انا اتعلمت كتير قوي من جوارديولا، فممكن ده يدينا كده فكره ازاي قدر يلعب في الماتش ده قدام جوارديولا. تين هاج بدأ بخطة حلوة قوي ان هو حط فريد جنبه كازيميرو في نص الملعب. كازيميرو يعتبر احسن واحد في مانشستر يونايتد الفترة الأخيرة، لكن هو حط فريد جنبه عشان يقدر يدي حرية اكتر لإريكسن وبرونو فرنانديز ان هم يهاجموا وما يضطروش يقدروا يدافعوا كتير. فعلا دي كانت حركة حلوة قوي. مانشستر يونايتد في الشوط الأول جالها 3 فرص، واحدة لبرونو واثنين لراشفورد، كان ممكن تخلص الماتش تماما أو تغير موازينه. وبفضل إن هو حط فريد جنب كازيميرو. مع مانشستر سيتي هو بدأ بالخطة التقليدية خالص. شفنا رياض محرز بادئ اللي اتقال لكم في آخر كذا ماتش، وشفنا في نص الملعب دي بروين ورودري وبرناردو سيلفا عشان يقدر ياخد الاستحواذ. وفعلا مانشستر سيتي خد الاستحواذ بنسبة 70 لمانشستر سيتي و30 لمانشستر يونايتد، وده كان حاجة متوقعة. لكن تنهاج يقدر يلعب على المرتدات خصوصا في الشوط الأول. شفنا كمية ميس باص غريبة قوي بين لعيبة مانشستر سيتي ما بنشوفهاش خالص أو ما بتحصلش كتير، ويمكن ده يبين لك ان الفريق ما كانش منظم تماما في الشوط الاول. مانشستر سيتي في الشوط الاول ما وصلش خالص للجون، ما شاطش تقريبا ولا شوطه الا شوطه ووكر اللي كانت من بعيده، لكن غيرها ما عملوش اي خطوره على ديخيا. الشوط الثاني بدأ، شفنا نزول انتوني مكان مارسيال عشان مارسيال كان مختفي خالص الشوط الاول، ما كانش عنده اي خطوره. ففعلا ده كان تبديل حلو من تين هاج ان هو يبدا ينزل انتوني. اي نعم انتوني ما عملش حاجه او ما كانش ليه خطوره، لكن هو تبديل لان لاعب كان مختفي تماما. وبالنسبه للتبديلات جوارديولا نزل جريليتش، فعلا هو اللي جاب الجون بعد نزوله تقريبا بدقيقتين او ب3 دقايق بكرة عرضية من دي بروين. لكن خلينا نتفق على حاجتين، ان مانشستر سيتي عنده مشكلتين. مانشستر سيتي ما بقاش يخرج بكلين شيت زي ما كان بيخسر في السنين اللي فاتت. كنا دايما نشوف ادرسون معاه القفاز الذهبي بفضله او بفضل المنظومه الدفاعيه، لكن الكلام ده مش هيحصل السنه دي خالص. مانشستر سيتي بيخش فيها فعلا اجوان كتير قوي برضو عشان غياب روبن دياز اكيد مؤثر. وعندهم نقطة تانية في هالاند. هالاند يعتبر بيمثل 60% من خطورة مانشستر سيتي على الجون. وهالاند قدرت تمسكه الفريق فعلا هيتأثر جامد، وشفنا ده حصل في ماتش تشيلسي في الدوري وماتش مانشستر يونايتد النهارده. هالاند الكرة ما بتوصلوش، فبالتالي ما بيكونش فيه أي خطورة لمانشستر سيتي. فجوارديولا لازم يلاقي حل في النقطة دي. اما بالنسبه لهالاند زي ما انتم شايفين كده الصوره دي، هالاند نازل في اكتر من مره لنص الملعب وقبل نص الملعب عشان يقدر يساعد في عمليه البيلد اب. بينزل يساند مع المدافعين نص الملعب عشان يقدروا يخرجوا بالكوره. وده يبين لك ان منظومه مانشستر سيتي في الماتش ده كان فيها مشكله، ان الفريق فعلا مش قادر يعمل بيلد اب، مع ان جوارديولا من اكتر المدربين او من اسهل المدربين اللي بيقدروا يعملوا بيلد اب كويس. ففي الماتش ده فعلا كان عندهم مشكله. الجون الاول لمانشستر يونايتد فيه شك لان الكوره كانت رايحه لراشفورد. راشفورد كان اوفسايد، سابها ما لمسهاش وبرونو فرنانديز كمل عليها. برونو فرنانديز طبعا ما كانش اوفسايد، راشفورد اللي كان اوفسايد. لكن انا شايف ان الكره دي المفروض تتحسب اوفسايد. ليه؟ هو جري ورا الكوره، قدر يحجز على اكانجي، فهو اللاعب مشترك يعتبر في الهجمه. الجون ده فعلا اتلغى، لكن الفار بعد كده قال لك الجون هدف صحيح وحسبه. لكن انا شايف ان هو ممكن ما يكونش صحيح. معرفش، قولوا انتوا برضو رايكم هيبقى ايه. مع ان الهدف الثاني الهجمه او الجون ده بفضل برونو فرنانديز تماما. الكره كانت رايحه ناحيه اليمين، هجمه مرتده لمانشستر يونايتد، قدر هو يعكسها على الناحيه الثانيه على الشمال للجناح الشمال اللي بعد كده اداها لراشفورد. انا من وجهه نظري ان برونو فرنانديز كان احسن واحد في الماتش ده. مانشستر يونايتد دلوقتي فرق نقطه واحده بس عن السيتي، وهما الاثنين ورا ارسنال من 5 نقط للسيتي و6 لمانشستر يونايتد. لكن ارسنال عنده بكره ماتش قدام توتنهام.